Est-ce que joueur دزيري عموره راح يروح للدوري الانجليزي العام الجاي ولا لا؟ لا، joueur دزيري عموره راه داير حاله في اوروبا، الله يبارك، وبزاف اندية راهي تراقب فيه، من بينهم نادي برايتون. نادي برايتون ونادي سان جيلواز تابعين لنفس الشخص توني بلوم، وكاين بيناتهم انتقالات ديما، اعاره اللاعبين، شراء اللاعبين، اهمها شراء اللاعب الياباني ميتوما اللي راه داير حاله في برايتون. وحتى لو كان عموره ما يروحش لنادي برايتون، راح يكون عنده عروض من اندية واحدة اخرى، بالك ليفربول. بصح est-ce que عموره يقدر يلعب في نادي ليفربول؟ انا حسب رايي عموره يقدر يلعب في اي نادي في اوروبا، ويظهر لي يتطور بزاف، وهذا هو الوقت باش يلعب في نادي كبير. بصراحة هو خليفة محرز في اوروبا. الناس كامل كانت تستنى وقتاش تلعب السيتي باش تتفرج محرز. بصح ان شاء الله العام الجاي نولو نستناو في les matchs تاع عموره في الدوري الانجليزي. اذا راه يتفرج هذا الفيديو، ان شاء الله تكمل هكذا، وربي يوفق كل انسان خدام، سواء في البالون ولا في اي مجال واحد اخر.